استاذنك ناخذ معنا هذا الاتصال الاستاذ محيميد المحيميد رئيس الاعلام والعلاقات العامه بمجلس النواب البحريني. حياك الله معنا استاذ محيميد. عزانا لك ولقيادات وشعوب الخليج في فقيد الامتين العربيه والاسلاميه الشيخ خليفه. بالبدايه مرحبا بالجميع، مرحبا بك اخي الكريم وبضيوفك الكرام، ونعرض عن طرف التعازي والمواساة في فقيد الامتين العربيه والاسلاميه. استاذ محيميد، العلاقه يمكن بين الامارات وشقيقاتها دول الخليج كان فيها تطور استراتيجي كبير خلال العقدين الماضيين. كيف تقرأ نموذج العلاقة بين الإمارات وشقيقاتها في دول الخليج؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يعني عندما تتكلم عن الإمارات أنت تتكلم عن تاريخ عريق، تتكلم عن حاضر مزدهر، تتكلم عن مستقبل متميز. دور الراحل والفقيد الكبير كان دوره بارز ومتميز. أرسى قواعد التمكين في دولة الإمارات، التمكين السياسي والاقتصادي وكافة المجالات، وساهم مع إخوانه أيضا في تعزيز العلاقات والوحدة الخليجية والتعاون والتضامن العربي والإسلامي، وكان له دور كبير جدا رحمه الله في المبادرات الإنسانية. فنحن كنا نتكلم عن زايد الخير رحمه الله، فنحن نتكلم عن خليفة الإنسان والإنسانية كذلك. لا شك ان الامه العربيه فقدت قائد حكيم وزعيم ملهم سوف يخلد التاريخ مناقب الفقيد. قبل خطوات الاصلاحيه في اطار برنامج التمكين نستحضر الان مقولته رحمه الله ان الانسان هو الثروه الحقيقيه في هذا البلد قبل النفط وبعد النفط. مصلحه الوطن هي الهدف الذي نعمل من اجله. ندعو الله سبحانه وتعالى ان يوفق صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد رئيس الدولة لكل ما من شأن تحقيق الخير والنماء لدولة الإمارات. نحن على ثقة تامة بأن الإمارات بحكامها وشعبها بتلاحمهم وتعاضدهم بمقدرة مطلقة على استمرار النهج الذي أرسى قواعد الراحل الكبير، وبالتعاون مع إخواننا في منظومة مجلس التعاون الخليجي والرؤية المشتركة، العمل الإنساني، العمل الاقتصادي، التطور الذي وصل إلى الفضاء بقيادته لدولة الإمارات العربية المتحدة. شكرا جزيلا لك الأستاذ محيميد المحيميد رئيس الإعلام والعلاقات العامة مجلس النواب البحريني.